اهلا البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير. وطالت الغيبه، واليوم جبت لكم تحت بزاف ديال les commentaires اللي لقيت، بزاف ديال التساؤلات. والفيديو اللي طلع حاليا عندي في المشاهدة في القناة ديالي هو ديال واحد الماسك اللي داير ضجه حاليا في السوق. الصراحة بزاف ديال البنات كيسولوني، حقاش انا خدمت غير بجوج، درت الفيديو هي على جوج ديال les masques، والحمد لله الثقة ديالكم اللي خلاتكم انكم تفرجوا في الفيديو ديالي. انا مشيت نقلب لكم على الثالث ديالو اللي هو Élégance فواكه. جبتو هو جبت Élégance shampoing و masque. خليكم معايا في الفيديو ديالي باش تشوفوا شنو الفرق ما بين ال shampoing وال masque ديال Élégance، وما بين الفرق ديال les masques الاولي اللي حطيت لكم ديال Élégance والثاني اللي هو هذا ديال الفواكه. كيف ما كتعرفوا البنات، ال Élégance الزرق راه ديال la kératine، والخضر راه للشعر الناشف، وهذا ال rose بالنسبة للشعر اللي هو déjà رطب وحرير. هذا كيزيد يعطيه داك la brillance ويغديه وصافي. وكيف ما قلت لكم، الطريقة كيف ما دايرها في الفيديو الاخر راه الطريقة تخدمي بها هذا الماسك ولا الماسكات الاخرين. بالنسبة للطريقة البنات، اللي بالنسبة اللي شعرها حرش وبغاتو شوية يتزيت ليها باش ما يبقاش ناشف بزاف، تدير معاه السيروم ولا زيوت طبيعية وشوية ديال l'ampoule ديال vitamine C، ولا ما لقاتش vitamine C تقدر دير vitamine E، حقاش بزاف ديال les commentaires كنلقاهم تيقولوا انا عندي غير vitamine E، علاش لي ما ندير؟ واش واخا ندير vitamine C؟ راه فحال فحال البنات، وحتى الا درتيهم بجوج راه مزيان. ودابا راه في les masques ديال Élégance بقوة الناس ما بغاوهم وما قلبوا عليهم، راه داروا حتى ال shampoing وال masque ديالهم، والثمن ديالهم راه رخيص. راه كيف ما قلت لكم، ما تقولبوش، راه الشعار ديالنا هو ما تقولبوش البنات. كيف ما وريتكم دابا، كاين هذا الشامبوان وهذا الماسك، راه الثمن ديالهم مناسب، ويعني اي وحده تقدر تاخذهم وتيليقوا حتى الشعر اللي داير البروتين ولا الكيراتين، وتا هما راه مزيانين زويونين، فيهم واحد الريحة اللي زويونه. ال masque ديالو كيخلي الشعر حرير رطب بلا ما ديري فيه والو، بالنسبة للبنات اللي دايرين البروتين. بالنسبة للبنات اللي ما دايرينش البروتين، حاولوا البنات ما ديروش ديما، ما تستمروش عليه واحد المدة اللي تفوت ما بين 3 شهور حتى 6 شهور تحبسوه، واي شامبوان خصو تفوت 3 شهور تحبسيه. وبالنسبة ل Élégance، يعني كاينين البنات اللي لا يحسن العوان، الثمن ديالو غادي يجيها يعني في المتناول انها تقدر تشريه وتعاود تشريه. ما تاخذوش ديرو تبقى غديرو غير هو، تبقى ديرو تحيدو واحد شوية وتعاود تاخذ شي شامبوان واحد اخر، اللي تحاول انها تبدل التغذية ديال الفروه ديالها، حقاش الفروه ديال الشعر ديالنا ما كتبغيش غير تغذية وحده. وبالنسبة لهذا الماسك هذا البنات، نرجعوا ل Élégance اللي هو الموضوع ديالنا الاساسي، هو هذا الماسك هذا. هذا الماسك البنات راه تقدري تستعمليه بالنسبة للشعر اللي رطب حرير، يقدر يستعملو. تزيد معاه غير les ampoules وما ديرش معاه السيروم، دير غير les ampoules وبلا ما دير السيروم البنات. وبالنسبة للشعر اللي ناشف، دير les ampoules وال sérum باش يخلي لها شوية الشعر ديالها مدهون ويخلي فيه واحد la brillance. وبالنسبة للشعر اللي فيه البروتين ولا la kératine، دير الازرق. بلاتي معايا انا نوريكم الزرق اين هو ديال البروتين. هذا هو البنات، هذا هو الماسك ديال البروتين، ها هو راه تلقاو فيه بخلاصه الكيراتين. يعني هذا تقدري ديريه بالنسبة للبنات اللي دايرين بروتين كيراتين، يقدروا يديروا هذا. كيف ما قلت لكم الطريقة بالنسبة للشعر اللي هو حرش ولا ناشف، انا تنقولها وتنعاودها، اللي بالنسبة للشعر اللي ناشف دير ليه شوية السيروم معاه ودير les ampoules، ولا عندها حتى الزيوت طبيعية ديرهم، ولكن راه كاين واحد النوع ديال الزيوت اللي كينشفوا الشعر. بالنسبة لزيت الحشيش، زيت الارغان، زيت اللوز المر، هادو كلهم راه كينشفوا الشعر. الزيت اللي كيدهن الشعر هو اللي تقدر ديرو مع هذا الماسك. فهمتوني البنات؟ اللي ما فهمت شي حاجة تخليها ليا في ال commentaire وانا في اقرب وقت غادي نجاوبكم عليها. بالنسبة لهذا راه تيليق البنات اللي شعرهم déjà رطب، شعرهم هابط، يعني كتبغي غير ديك la brillance ترجع ليها في الشعر ديالها، تقدر دير هذا وديرو بلا سيروم، دير مع les ampoules، sérum بلاش، l'ampoule فقط. بالنسبة للبنات لواحد الطريقة واحدة اخرى، تقدروا انكم ديروه وديروا déjà ديروا معاه ال casque à vapeur، يعني تمشيو ديروا casque à vapeur. اللي عندك casque à vapeur، ما عندكش كديري فوطه سخونة وكديريها فوق السلوفان. وكيف ما قلت لكم البنات، هاد الماسك الزرق راه كيبقى la kératine، ال rose كيبقى للشعر اللي déjà رطب، والخضر كيبقى للشعر اللي هو ناشف وشوية كيكون مضرر. بالنسبة للبنات، لهذا الشامبوان هذا والماسك ديالو راه في المتناول ديال البنات، راه واحد الثمن ديالو رخيص، ولكن كيف ما قلت لكم ما تداوموش عليها البنات، حاولوا انكم ما تداوموش عليه. يعني الشامبوان اللي بان لكم شوية الثمن ديالو هابط راه ماشي كيكون خايب ولا شي حاجه، راه زوين، راه خصك غير تجربي وتشوفي واش غيجي لكم على الشعر ديالك. ولكن ما تشديش الحاجة وتشوفيها يعني في المتناول ديالك تبقاي ديريها وديريها وديريها وتقولي من بعد راه شعري طاح ليا. بالنسبة للبنات اللي كيخليو ليا commentaire في الفيديو ديال Elegance، واش كيطيح الشعر، واش اي حاجه، اي حاجة كيف ما كانت تتاخذ البلاصة ديالها ولا كتاخذ اكثر من القيمة ديالها راه كتولي تتقلب عليك. حاولوا البنات مثلا عديريه هاد السيمانه، حاولي دوز واحد 15 يوم ما تعاوديش ديريه. وبالنسبة للبنات اللي كيخليوه يباتوا به ولا شي حاجه، حاولوا انهم ما يباتوش به، راه ال maximum ديالو واحد 10 دقائق كيخصو يبقى في الشعر، حتى نص ساعة كاع الا خليتيه ولا ساعه، ديك الساعة يتغسل الشعر، يعني ما يبقاش واحد المدة اللي هي كثيره، فهمتوني البنات؟ وبالنسبة لهذا الماسك هذا، الطريقة راه انا déjà دايراها في الفيديو اللي قبل، واللي بغات الطريقة تعاودها نخليها ليها هنايا في الفيديو وتخلي ليا commentaire. واللي دخلات la chaîne ديالي تحاول تابونا معنا وتخلي j'aime و commentaire، ومرحبا بكم البنات.